السلام عليكم الاخوان الاخوات. غادي تحل هاد السليعه هادي ديال الدراري الصغار من ورا العصر. اللي بغى يحضر ويعزل العزلة الاولى مرحبا، راه من ورا العصر. كاينه هادي راه ديال السيمانة اللي فاتت، المهم راه صولديناها راه 5 دراهم. وكاين تا كولونات ديال l'entraînement، كاين شي حاجة زوينة. كاين تا الرومي ديال الدريات، هنا راه 10 دراهم في الطابله. كاين هادشي ديال l'entraînement تا هو، les دونيات ديال l'entraînement، تونيات بنات. وغادي تحل ان شاء الله السيمانة الجاية، غادي تحل السلعة ديال الرومي ديال البنات مورا العصر ان شاء الله. مرحبا. وبالنسبة للمحل راه كنتواجدوا في السوق النموذجي ديال الفردوس البرنوصي، en face مع اقامه الفردوس وقرب المسجد ديال الفردوس. مرحبا.